في الساعة 2:30 صباحا تقدم الأب 38 سنة ببلاغ عاجل يفيد أن طفليه أحمد 5 سنوات ومريم 3 سنوات اختفيا من سريريهما رغم أن النوافذ مغلقة بشباك حديدي. باب الغرفة مقفول من الداخل. عثر على دمى أطفال مرتبة بشكل دائري على الأرض. رائحة زهور متعفنة تفوح من خزانة الملابس. بصمة يد صغيرة مغطاة بمادة لزجة على المرآة. التفاصيل الأكثر إثارة: